السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اليوم عندي مقطع جديد من ماين كرافت وحسن واكتشاف معبد البحر ذاك. يا شوف، يلا حسن خلنا نسعد وياك. عليه. تعال شو ما تسلم لك انت، الشباب ترى تزعل عليك. يلا ارجع لي وراي، ارجع بك. لا صعد التاب واحدة جديد. لا لك انت، روح قدام. يلا امشي. هاي ليش عفتها؟ يلا امشي، يلا تعال وراي، تعال اطلع قدامي. يلا وين؟ يلا امشي قدامي. هذاك يا لك لا تطق بيه. يلا قدام امشي. وين؟ ذاك يا شبيك ما اشوفه. بيب بيب. استنى عمي. ولك جايب بلوكات وياك حتى تصعد بيهن. وين اصلا؟ تي فور. خلنا نطلع البلوكات. يلا حسن، يلا. بس انا اخاف من عنده هذا. وين هو؟ يلا نزل لنا. طب انت قدامي. طلع. ايش يقول ما يعني. خلنا نفرشه منه ونطب. يا هذا انت عبالي السمكة جتني. يلا يا معود يلا طب قدامي، انا دافع عنك. وين هو؟ شو ما تقدر تمشي في الماء، صعبة. يلا حسن طب قدامي حسن. صعبة شو المشي بالماء. وين نروح؟ تو انطبوا اثنين. يا معود غير ندور على هاي السمكة. طلعت تعال ورا. لا يا معود هذا ما طبينا ذا طبعا. ارجع. بيك تخاف تموت؟ جتنا ولك راح تجيني السمكة. ما يمشي هذا. ما ادري بيه. فنك ليش؟ هاي شوف خلاص انا قاعد يمشي سريع. شوف هاي كانت هيك. شوف هاي كانت هيك. انا هي ها جايبين شموع ويانا. وينك انت وين؟ تعال انزل لي جوا كلش. بالفرع الثاني انا. يا السمكة وين راحت؟ شردت. تعال، خوف المكان هنا. شو لك لازم نجراها هنا. وين رحت جديد؟ السمكة مستكشفتها ما ادري وين راحت. لا يتفلش. حصلت انا ما اقدر اطلع. منين اطلع؟ وينك انت فوق؟ هذاك يا هذه يا يمك انا. بصفك انا بس التفت. وين شنو؟ وين رحت؟ تعال لك هنا. شو ما لقيت؟ ما ادري. هذه يمكن. اي هذه تعال منها. بس هاي مو هو هذا صغيرون، سمكة صغيرون. وين؟ هذا هاي.
طقتني ولا لا تطقك. لك شنو هذا؟ هذا انت لو سمكه نفس الشي، مش شايفين انت وياه. وين راحت؟ شوف ايش تشمر هاي. كاخ طقتني. وين هي؟ لا تصعد فوق ولا. انا ما تذكر ماتت والله. ها ما ادري شطتني، سم شطتني زورية. ايش لقيت؟ بس لا طلعتنا برا المعبد. مثل السرداب شوف. تعال اصعد تعال. شوف ايش لقيت. ولك قتلني. شنو؟ ما شنو نطقني. بس لا انت وين؟ ما ادري شنو نطقني. وين السرداب؟ اقول لك مثل السرداب مو سرداب. ولك ما ادري شنو طقاني. وديني انت. شو ظل ترمشيني شو القضية؟ لا تطفى الكهرباء. راح اصعد انا من جديد. وشنو هاي؟ تعال شو طفت هدي. يمكن نخلص. يعطيك بطل مع الإضاءة. الإضاءة راحت. يمكن ما عندي بطل مال الغوص، يمكن راح يخلص بعد له دقيقة. عندك بطل مال الغوص؟ لا تشذب عندك. اعطيني واحد. عندي بس 5. اعطيني واحد. وينك؟ ايه يلا بسرعة. كان نشوف وين يمشي. خلنا نصعد لي فوق حسن. شنو كبيرة شابدة. راح اموت انا. اعطيني الطل هذا مال. شمرة شمرة. شمرتي. ما لحق متت. انا راح اموت على ما تخاف انت. بعتك اياه وين راح؟ شرافته.
يلا تعال اطلع لنا برا، خل نكتلهم بهنية البر. تعال صعد فوق. خليش انت صعد. تعال. وفينك؟ برافو. مرة. ما طلعت. شو كلش ما بيها فارغة، شنو ماخذين اجازة؟ وينك عبود وينك؟ كانت طلعت للبوابة، طلعت برا. ايه انا منين اطلع؟ اطلع من فوق فلش اطلع. ها. وينك الكتاب؟ جيتك. طلعت انا طلعت. ليش امر علي ولد؟ يلا كافي حسن لهنا المقطع. استنى اخش بلوكات. ولك كيتشيات كبيرة. وينها؟ وين هولا؟ لا تسوي هذاك اخطبوط يا اخي. لك شنو هذا بعد؟ اخطبوط لك، لا مو يا بعد. حبر هذا. يلا لهنا. في السمكة خلي اروح اكتبها. وين رايح؟ تعال انت. في السمكة ولا؟ طقتني. طقتني ولا؟ لك تعالي. متت متت. ولك متت. ولك متت. متت لا متت. اعراضك فيها راحين. يلا حسن لهنا خلينا ننهي المقطع. هاي المطرة حلوة. يلا لهنا شباب ننهي المقطع. وفي امان الله، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة اذا كنت ما مشترك.